ب3 كوبايات دي بس هنعمل اجمل وصفة فينو بالكمية اللي انتوا شايفينها دي وبدون اضافة بيض. نبدأ بقى ونقول بسم الله. دي كوباية نص كوباية من المية الدافية، عليهم معلقة من السكر، معلقة كبيرة، ودي معلقة صغيرة من الخميرة الفورية. أنا هعمل لها اختبار الأول، هشوفها شغالة ولا لأ، وأقلبهم كويس مع بعض. هغطيها حوالي ربع ساعة. بعد الربع ساعة لقيتها شغالة الحمد لله. في بولة بقى هنزل بيها، ونص الكوباية التانية هحط فيها لبن ومعاها معلقة من السكر كبيرة برضو، طبعا اللبن برضو دافي، ومعلقة من الزيت، ودول 3 كوبايات دقيق. حطيت عليهم رشة كده من البيكنج باودر وقلبتهم الأول مع بعض، وهنزل بقى بيهم بقى واعجن بقى كويس جدا. نشوف برضو ايه، لو العجينة بتاعتنا هتحتاج مية تاني ممكن تحط، الدقيق بيختلف من دقيق للتاني. انا حسيتها بقى ان هي عايزة شوية مية كمان، فحطيت لها شوية، وقعدت بقى اعجن حوالي 10 دقايق فيها كده زي ما انتوا شايفين لحد ما لمت معانا والبولة بقت نضيفة. حطيت بقى شوية زيت كده، دهنتها شوية زيت عشان ما تلزقش معايا. هسيبها ترتاح 5 دقايق مش اكتر من كده، انا هشتغل فيها على طول. بعد ما سبتها ارتاحت 5 دقايق كان عندي حتة زبدة كده سيحتها، دي حوالي معلقة كبيرة من الزبدة. لو مش حابين الزبدة او مش متوفرة ممكن تستبدلوها بمعلقة من الزيت وانتوا بتعجنوا العجينة. انا هلم بقى الزبدة كده اهوت لحد ما تختفي، وهقسم بقى العجينة ل10 كور او 10 ترغفة زي ما انتوا شايفين كده. هي بصراحة كمان انا عايزة اقول لكم الزبدة بتدي قوام كده للعجينة، بيبقى طعمها حلو قوي. هنا بقى هكورها زي ما انتوا شايفين كده، يعني بايدي كده، يعني طبعا احنا يعني كلنا خبرة في المطبخ وكده، فبايدينا كده من غير بقى ميزان والكلام ده. فبحط بقى الجزء اللي هو اللي من تحت كده، افردها كده بايدي من غير نشابة ولا حاجة. بحاول بقى كده ايه اظبطها، واجي بقى على الحرف هنا بقى ايه الفه كده زي ما انتوا شايفين زي بتوع الافران بالظبط. بنفرده بقى كده اهو، بنلفه بالطريقة دي زي شكل البقسماطة كده، بس طبعا الحجم بتاعه بيتضاعف لما بنسيبه بقى ايه ياخد وقته في التخمير. نبتدي بقى ايه نقفل كويس عشان ما يفتحش معانا في التسوية زي ما انتوا شايفين، ونلفها كده زي ما انتوا شايفين بالطريقة دي. واجيب بقى صينية وابدأ بقى ايه احط في الصينية عندي زي ما انتوا شايفين بالطريقة دي. عارفة انا قررت انتوا شايفين بالطريقة دي كتير. المهم ايه هعمل واحدة تانية بنفس الطريقة. طبعا وقت التخمير بيختلف من الصيف للشتاء. في الصيف طبعا بيخمر بسرعة لان الدنيا بتبقى حر، يعني بيقعد له مثلا ساعة. في الشتاء يعني عشان الجو دلوقتي بدأ يبرد شوية، قعد معايا حوالي ساعة ونص عقبال ما اختمر والكمية بتاعته اتضاعفت. طبعا انتوا حاسين ان هو عامل زي البقسماطة، بس الكمية بتاعته هتتضاعف. هوريكم بقى شكله ده هنا بقى بعد ما رصيتهم. هسيبهم بقى لحد ما يختمروا. بصوا بقى ما شاء الله الكمية بتاعته اتضاعفت ازاي. هنا بقى هعمل وش التلميع. دي شوية مية دافية حطيت دوبت معاهم معلقة سكر وشوية من اللبن، وقلبتهم بقى مع بعض وحطيتهم في بخاخة ورشيتهم قبل ما ادخلهم الفرن على طول. وبعد بقى ما طلعوا ما شاء الله بقى شكله جميل قوي. رشيت برضو نفس اللي انا عملتها قبل ما يدخل الفرن، وغطيتهم. لو عايزينه يبقى طري طبعا بنغطيها شوية. وبصوا بقى ما شاء الله جميل ازاي وطري. وكفاية ان هي حاجة نظيفة عاملينها بايدينا في البيت. تعملوا بقى سندوتشات للولاد وتحطوا بقى في اللانش بوكس، هتعجبهم جدا. ويا رب اكون ضيفة خفيفة عليكم. متنسوش بقى تشيروا الفيديو ولايك وشير ومتابعة، وبألف هنا.